الزول صحافة تركم كل فان. توجور بضع سيرين عبد الصود صحافة تركم صحاب انستغرام فيسبوك. هي يا خوي تجرى عبد الصلب صحافة تركم ممكن يفهم صحافة تركم صح توجور بضع زين عبد الصلب. بون وقت خلينا نحتاج في اللايف الغالب العشاء غادي حارس شويه واش الوقت انا تاع جديده توجور جديده ليا. بون عرفتي شنو غادي تجي قوه بون 400,000 الشمل الزول لا ربي 100,000 الحياه الشمل اللي كله يشوف صحافة تركم لا ربي 130 تقيت 50 يلا باج ما كلشي لا تجرى عبد الصلب براسين عبد الصلب بون اختار شويه يوتيوب باسكو انا ندير يوتيوب نخمم اللي نشوف ليا صابوني مثلا صابوني يعني اتفنوا لي نشوف ليا شوف اللايف كوبي لايف هكا اتفنوا لي انا ابوني ثاني اليوتيوب باسكو بانو على اليوتيوب ان شاء الله. تلقى ضربه 100,000 شمل ساقا اسكت تشمل انا لا ضرب جيراتين 300,000 حتى اللي كوداش كلها انت بون اختار شويه البارطاج ديال شويه اللايف بارطاج الماكسيموم بارطاج الماكسيموم ايوا هناك صحافة تركم اكيد صحافة تركم توجور عبد الصلب بارطاج ذا ماكسيموم عاون طاق البارطاج وحود كنساوي اشكالني ونا ثواني صافي صح اليف كيف صرا نجم ماشي وين ساعة لكن نجم واحد لا كسرني ما ادري شديد عملت شويه بارطاج ديال شويه اللايف ديك الساعه ساعه سوربريز ساكين صواب ديال الصوت بون خيما راه بيزو شمت لي كولورات كلات رقم لي كولوريت ايوا وكا صواري لا توجور عبدو الصولد خما ساكين لا سوربريز العالي عاون تيك البارطاج ماكسيموم 500 ونتخمم البونus العالي البونus انا كراتوي صحافة تركم كويس اكل فان عاون تيجي البارطاج كان بارطاج ماكسيموم هذا ولي صافي طواج جوي كتجوي خيما لايف لا غالب لا بيسيون قلان سلعه مثلا سلعه عيط لا كلشي لا فنضرب سلانت الى كلشي لا الصواري لا توجور عبد الصود نوفال كام نوفال كوليكسيون قال ان شاء الله ساعه لايف باش نتشم بون كنا نساو شويه نمشيو قلان شمد الجين طوب الجين طوب الله كولا الفير كدا رافور لي بوالا قفله لي بوالا بون كاين بازار واحد غير في البوالا واحد في رافور ثاني كاين غير واحد
يشم ده سروال طوب. بونطالون يلا لا كونتيتي الله يبارك هكا عند السروال هذا اقول ستوك بدون منازع بدون منازع للبوله عبد الصلد روح خمدينا كاينه كذا صب لنا القاعه خمد القاعه قالت القاعه كاين ونديروا لابس كذا شو امد لو فين داخل القاعه اللي بالكم فينيو اسروا لي طوب طوب زهره حاجه عالي طوب صافط لكم التليفون 300 لا ديسپونيبل 12 كان كندنا شريونا كي واقي شريونا كي واقي في الحوض روينا بوتو القائمة هيك الو هيك قص حاجات قاعدين ندير بارطاج ماكسيموم عاون تيك البارطاج ما والله مش عاليين يعني والله مش قارتي وياو توجر عبد الصول سالولي لا الله يبارك لا بدون منازع على البوله الا عبد الصول ديك قلنا كلشي 170,000 لي فيميج لي ليكيت لي روب لا كلشي لا كلشي لا بارطاج ماكسيموم كان توالي مشي شو قلنا اصبر لا الباسكيت لا كلشي 600 لا ينسوم عليها بون شنو مدينا غير تلو انت ويه التسلية اخي التسلية هذاك الطفي ايش كذا تشوف لك وش باين ما كذا حرة ثيك روح طب البلوغي صفاكي تاع نمشي يقلب وراه علامة ديريكت سلال عايد احسن منو كويس الجين بدون منازعة يبولا ترى كنت تاعي بالك لا قمت كنشوف الجين اوكي خما ما كنتش تسلم اخ ما كنتش عاون تيجي بارطاج ماكسيموم شحال بارطاج قلنا شحال بارطاج قلنا عليه الجن بدون منازع كلشي لا الا واقي طوب اللي كل واحد كلشي من الدو تيجي عا صافي الاير فورس ساسر ولد الطوب اسر ولد علامة مع عبد الصولد بون شنو ندير شحال نبارطاج ويش في الطون شحال نبارطاج ديبوندي مالا لي فان شحال نبارطاج قلنا 500 وندير شحال لابسه شحال كونطريز مازال عاون تيجي بارطاج هنا اون 15 بيس عاليه تيجي سبيسيال سالوا الجين كاين بون لا بليبار كاع 170,000 او كاع زارة غير الموتيف هذه 190,000 الباقي 170,000 كاع 170 كاع صافط لكم كاع
شحال بارطاج اللي كاين ريبونديو لي في الميساج في لي كومونتير. عاوني في بارطاج 500 ندينونسي واحد العرفه مليحه وندينا يلا شي بريز العاليه. شحال من كاين بارطاج 500 شحال. قولوا شحال بارطاج كاين باش كاين واحد العفسه نقولها لكم مليحه شابه مليحه كاع وتروح كراتويه تروح باطل نصح 500 بارطاج مع عبد الصولد. كاين كلش كاين لي روب كاين لي كات صحفتكم كاع لي فان لي كليون تاعنا 136 مازال 500 نديماري. عاوني شي في بارطاج. واش ليماج عندها ريزون صحفتكم لي فان لي كليون لينا. قولوا شحال كاين بارطاج 144 مازال 500 نقول لكم واحد العفسه مليحه 150 مازال 500 مطرمين نحق 500 161 مازال اي وصل 200 وقيله. شحال بارطاج قال مساعد مساعد توجور ما لقينا عيط فينا شويه. شحال كاين بارطاج مساوني قرا مساعد بيصدر مصعب غاشي باش كان ندير 178 مازال. عاونا نشوف البارطاج 196 مازال 196 بارطاج كاين 500 نديماغي. كاين واحد العفسه لازم توصل كاع الناس. ميتين وتسعة مازال بارطاجي شويه بارطاجي في لي جروب تيرو برك في الميسنجر المهم يوصل. عاونوني شي في البارطاج انا نعاونكم في لي بري من عندي. بون سروال اليوم دخل سروال ساقي الشمد انيوا شي مزق متفق شي مزق متفق في اوك شي مزق الطو راح هذاك 100000 شحال بارطاج كاين مازال. الشميز قرقت الشمت الشميز قرقت الشمت تاع الشميز اللي كانت قرقت الشمت الجيني الشمت الثاني الشمت ديالنا بقوه لان سوما تاع منت حتى كنت 300 لا تاع موقين 40 في يوم 300 تجرى عبد الصوت. شحال كاين بارطاج ريبونديو لي في لي كومونتير. شحال كاين بارطاج ريبونديو لي في لي كومونتير. كاين ضرب كالونطاي 322 كملوا لي 500 بارطاج نديماري. كاين واحد العفسه شابه نقولها لكم 393 مازال شويه. عاونوني في البارط عاونوني بون لي فاست كاينين لونسومبل كاين 240 لونسومبل كاين لونسومبل وضح ثاني غدوه ان شاء الله. لي فيست كاين مساعد دبون شنو فرانيك ريبوندوني في لي كومونتير. شحال كاين بارطاج 300 شحال اكزاكت You speak English. عاوني شويه البارطاج 500 نديماريو. كاين واحد العفسه مليحه نقولها لكم
لازم الميساج يوصل الميساج. مع تجري عبد الصلد 395. بون تلفون كاين لي روب ميدي كاينين، كاين لي روب، كاين كلش، كاين جيلي، كاين لي فيست كلاسيك. حيت سيدي بون فين لاباري اما هادي شحال بارطاج كاين؟ شحال؟ عاوني في بارطاج، تيري برك، تيري في الميسنجر، تيري في الجروب، المهم بارطاج وخلاص. وفي مساعد توجا في مساعد ديري طوال ديرها فور 405 اي 405 بارطاج، مازال واحد 90 بارطاج سي بون ديماري. عاوني شي بارطاج، عاونوني 405. نتوما الغالب ما نريبونديش في الميساج، ماشي عندي لابيليسيون في الخدمه، والله ما قدرنا نريبوندي ديجا. انا قلت ما نقدروش تقول لهم كاين انا الغالب ديجا في اللايف راني في 4 ايام ما كاينش اللايف، ما عنديش الوقت دوك راهم يستناو لتحت لي كليون تاعي. الغالب سمحوا لي باش ما نريبونديش في الميساج. فيف نسيم ثاني، نسيم الصوت اصبت صار لاباريني صغير، اصبت صار ديريكت صغير كيما اللايف. راك درنا ليه؟ راه كنكمل اللايف. شنو؟ راه كنكمل لا. شنو؟ هذاين كمل اللايف. كمل اللايف. شحال كاين بارطاج؟ عاوني في شي بارطاج بين مساعد. ياك هذا 35 ما عارف اساس نكملوا هنا. بون كاين الشوري هذا، كاين تريكو، كاين البونطالون، كاين شي بونطالون كلاسيك، كاين لي ليكيت، لي شوميز، شتا العفسه هذه. بون كاين الشريو هذا، كاين عفسه السروال كاع، وكاين تريكو، كاين شويه لي روب، كاين كلش، كاين فاريا. بون هذا اللي ما عندوش يجي يدي غراتوي من عند عبد الصلد، يرفد باطل، الساعه هذه تروح باطل. هذه صدقه من عند عبد الصلد، اللي ما عندوش يجي يلبس. مرحبا بكم. كاين كلاسي، كاين كلش، كاين لي روب، كاين كلش، كاين لي كات. هذا اللي ما عندوش يجي عند عبد الصلد يرفد باطل. هذه صدقه من عند عبد الصلد. بون كاين لي فامي الغالب هانتاني راني معاهم. كاين البونطالون، كاين كلش. هذه اللي ما عندوش يجي يرفد باطل نورمال ما فيها والو. كاين تريكو شوف الا تريكو ونقام صار التريكو اسر لا رب يخلق هذه واقي صدقه صور عبد الصلد الفامي ازوالينا كوسعينا روحن تاع سمان سن هكذا السن واقي سيجارات ويت موري دعوة الخير ذا يقلان لانت لي فاستي لانت لي روب يسر ولا نلغاش الزول تقي باطل من ساعنا غادي يروح على عبد الصلد ديال الستة هايداك صدقة مقبولة ان شاء الله. ان شاء الله غادي بعض ربي في مشومن دايا الوراوا في حمد كملت هذيك تروح باطل صدقة من عند عبد الصلد. بون كاين فامي الغالب لابريسيون تاع العيد، كاين كل لي فاري الحاله الناس ما وصلوش، كاين كلاسيك كورونا مع الكورونا الناس ما تخدمش. هذه من عند عبد الصلد كراتوي وبارطاجيو ماكسيموم الناس الغالب. هذه تروح كراتوي هكا. هذه صدقه من عند عبد الصلد مع عند بازاسيرين وليكيب تاع بازاسيرين اللي ما عندوش يجي يلبس. هذه كاع كاين كلاسي، كاين سروال الجين، كاين تريكو، كاين اوروبا، كاين لافيست، كاين كلش تصو.
هكا. هذه كاراتوي صدقه من عند عبد الصلد، صدقه مقبوله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. هذه صدقه من عند عبد الصلد ان شاء الله يا ربي يبعد لنا من الولد الحرام. شو هاد البارتي كاع هذه تروح باطل كراتوي من عند عبد الصلد مع عند ليكيب باز عسيرين. هذه كاع كاين كلاسيك، كاين بونطالون جين، كاين ليفيست، كاين لي روب، كاين تريكو، كاين تيشيرت، كاين كلشي. المهم كاين مخلطه. هذه تروح صدقه، اللي ما عندوش يجي يهز. وبارطاجيونا اللايف ماكسيموم بارطاجيو ماكسيموم تيري ماكسيموم. هذه تروح كراتوي من عند عبد الصلد، اللي ما عندوش يجي يهز نورمال بلا ما يحشم ولا حاجه. كاين بيستي، المهم كاين مخلطه كاع سلعه هكا. هسه درك تاع السروال جديده، السروال جديده واش ديك السروال كتظلم بيان تاع السروال ضد الطوب. باقي يروحوا صدقه ان شاء الله، صدقه مقبوله ان شاء الله. كاين زارا كاين كلشي، كاين زارا كاين ديم كاين كلشي. بارطاجيونا اللايف ماكسيموم، بارطاجيو ماكسيموم. هذه السلعه تروح باطل باسكو حنا نخدمو مع الزواوله، توجور مع الزواوله. ديك الصح باطل ونساعنا نديرو على سلامس الى كلاسيك الى كلشي. التريكو الى هذا هذا هو ديال لانتي فيست لانت لي روب الى كلشي. جبت كلا روبنا ديك الصح باطل. ديك سبيسيال زوال اللي يمكن نسعنا الله غالب حليل ندوح نلعب بالصدى للسن. وني قام مسعود جبت كان ضربنا كان ثقيل الساعه قلت له باطل هكا صور عبد الصلد ونسعنا ندير حليلس هكا راهي سبيسيال باطل كاطوي ويا كذا اجي الى كلشي يبدا الجورني. بيان سور ماخذ الدرهم يمكن يساعدنا ماشي يمكن يساعدنا كاينين بيساعدنا دير هذه صدقه مقبول ان شاء الله. هكا راكي سبيسيال وكذا يروح كاراتوي عبد الصلد هكا احسن كويس. بارطاجي اللايف بون عاوني في بارطاجي ماكسيموم اللايف هذا باسكو لازم زوالي يسمع هكا وصحة صحوركم ان شاء الله. صحيت.